السلام عليكم تلاميذي الاعزاء. غادي نبداو هنا لا دوزيام بارتي دو كور لي زونغل. الوغ غادي نشوفوا لي ديفيرون تيب دونغل. غادي حنا كنعرفوا الزوايا كيف ما قريتو في ابتدائي قريتو لي ديفيرون تيب دي زونغل. عندنا اونغل نيل. اونغل نيل هي زاويه منعدمه. هاد الزاويه المنعدمه شناهي ديفينيسيون ديالها؟ لونغل نيل اي ان اونغل دون لا ميزور اي ايغال ا 0 دوغري. الوغ لونغل نيل هي زاويه منعدمه القياس ديالها هو 0 درجه. كيفاش حنا كنعرفوا هاد اونغل نيل؟ كيفاش كنعرفوها؟ غادي نرسمها لكم باش تعرفوها مزيان. كتكون عندنا واحد الزاويه ا او بي، فوالا كونت ها او ها ا ها بي، كيجيو هنا في نفس المستقيم اونغل نيل. هذه قياس ديالها 0 درجه. 0 درجه. علاش؟ هذه هي الزاويه شتيها مثلا. ها كيكون عندنا، ناخذ لكم دو ستيلو. ها مثلا حنا عندنا زاويه هكا، هذه كتكون هكا، كتكون زاويه قائمه. كتجي هكا كتولي زاويه منفرجه، كتجي هكا كتولي زاويه حاده. ملي كيطلق ملي كتكون بحال ما هكا كتكون زاويه مستقيميه القياس ديالها 180 درجه. ملي كيتلاقاو هادو بجوج بحال ما هكا كتولي زاويه منعدمه القياس ديالها 0 درجه. مزيان. الوغ غادي ندوزو ل دوزيام اونغل. ستيلو فوالا. الوغ قلت لكم غادي ندوزو لا دوزيام اونغل. سي اونغل ايغو، هي زاويه حاده. اونغل ايغو هي زاويه حاده. كنعرفوا الزاويه الحاده هي اللي كيكون القياس ديالها ما بين 0 درجه و 90 درجه، يعني ما كتكونش كبر من 90 درجه وما كتكونش كتساوي 90 درجه، كتكون صغر من 90 درجه. غادي نرسموها دابا باش تفهموها. داكوغ. غادي ناخذوا زاويه كيف العاده ا او بي، فوالا. ها هو نصف المستقيم الاول، الراس ديالو او، هنا عندنا ا. هذا هو المنقاله اللي غادي نعبروا بها الزاويه حاده. اونغل ايغو. داكوغ. اونغل ايغو فوالا 90 درجه. شتوها الا درنا 90 درجه تولي لينا زاويه قائمه. هنا لا، حنا غادي نعبروا ما صغر من 90 درجه. نقدروا 10، قدروا ها نتوما قدروا 10 20 30 او مهم 25 35 45. مشيو كيف ما مشينا. الوغ ناخذوا هنا 30 درجه، فوالا. وغادي نرسموا الزاويه ديالنا 30 درجه هكا. هنا بي. هنا غادي نقول لكم لا ديفينيسيون اورالمون. شحال خدينا؟ 30 درجه، فوالا. اونغل ايغو زاويه حاده. اذا لونغل ايغو est un angle dont la mesure est compris strictement entre 0 degré et 90 degré. فهمتوا؟ يعني كيكون القياس ديال الزاويه الحاده تيكون ما بين 0 درجه و 90 درجه. كيفاش كنكتبوها؟ on écrit A au B entre 0 degré et 80 degré. 90 degré. داكوغ. حنا خدينا هنايا ا او بي شحال كتساوي لينا؟ ا او بي تساوي 30 درجه 30 دوغري. مزيان. مفهومه زاويه حاده. مزيان. نمشيو ل troisièmement. عندنا اونغل droit. اونغل droit زاويه قائمه. زاويه قائمه القياس ديالها هو 90 درجه. اذا غادي ناخذوا نرسموها. هي كتكون زاويه قائمه كنديروا لها 90 درجه. نقدروا نرسموها بالمنقاله ونقدروا نرسموها باش بالكوس. فوالا المنقاله ديالنا كوم سا 90 درجه. فوالا ايسي. ورسموا هاي زاويه قائمه او كوس دقيقه. فوالا ها زاويه قائمه. شتوها
مزيان 90 درجة. La définition ديالها oralement تاهي l'angle droit est un angle dont la mesure est égale à 90%. d'accord. هذه اسهل زاوية. كيفاش كنكتبوها؟ كنكتبو on écrit عندنا AOP égale 90%. d'accord. نمشيو للكاتريامون. عندنا angle optique. angle optique هي زاوية منفرجة. هذه زاوية قائمة. angle optique هي زاوية منفرجة. مزيان رسموها زاوية منفرجة. ملي الزاوية حادة، ملي angle aigu كيكون dont la mesure est comprise strictement entre 0 degré et 90 degrés, alors l'angle optique est un angle dont la mesure est comprise strictement entre 90 degrés et 180 degrés. يعني القياس ديالها تيكون ما بين 90 درجة و 180 درجة. ما كتساويش هنا 90 درجة او ما كتساويش 180، كتكون بيناتهم من 91 درجة للفوق وما كتفوتش 179 درجة. داكوغ. فصيلة شي حاجة مهم ما توصلش 180 درجة. يعني دابا غادي نرسمو زاوية منفرجة انغل اوبتيك قلم comme ça demi droite AA ou bien مهم AA. زاوية منفرجة ما تكونش كتساوي لينا 90 درجة وما تكونش كتساوي 180 درجة وتكون كبر من 90 درجة. الوغ عندنا 80 70 عندنا désolé 100 110 120 130 140 150 160. الوغ ناخدو 120. فوالا داكوغ. هذه زاوية منفرجة كتجي هكا محلولة ouvert comme ça. combien 120 degrés. Ici demi droite OB. comment on écrit? on écrit AOB entre 80 degrés et 90 degrés et 180 degrés. d'accord. AOB égale 120 degrés. قالت لينا وحده اللي هي alors 5 angle plat. زاوية مستقيمية. زاوية مستقيمية. داكوغ. اذا زاوية مستقيمية كتكون القياس ديالها شحال؟ 180 درجة 180 degrés. l'angle plat est un angle dont la mesure est égale à 180 degrés. رسموها AOB angle plat. voilà. voilà O, ici A, ici B, ici 180 degrés. comme ça. voilà. إذا بدينا من هنايا فوالا 180 بدينا من هنايا فوالا 180 degrés. سي بون. alors هنا لا دوزيام بارتي سالات. بلاتي قبل غادي نقول لكم واحد لا غومارك. عندنا غومارك كتبها لكم باش تبان لكم. داكوغ. غومارك عندنا واحد لا غومارك. remarque عندنا les côtés d'un angle plat sont de demi droite opposées. يعني les côtés d'un angle plat يعني الجوانب ديال الزاوية مستقيمية تيكونوا دو دومي droite opposées. d'accord. alors remarque les côtés d'un angle plat sont deux demi droite opposées. وبالنسبة للانجل
لونغ نيل كيكونوا لي كوتي دان لونغ نيل سون دو دومي دروات كونفوندي، كيكونوا هكا وحده فوق وحده، كيكونوا متجاهمين كيف ما شرحت لكم. الوغ هنا غادي تسالي لا دوزيام بارتي دو كور، غادي نمشيو لا تروازيام بارتي ان شاء الله فيديو جاي، ووفقكم الله الى فيديو اخر ان شاء الله.